مشاهدي قناة مصر البلد في كل مكان، أهلا بحضراتكم معانا وحلقة جديدة من برنامجكم صوت حر. الحقيقة في حلقتنا النهاردة أنا حابب أن أتناول يعني موضوع بنعتبره هو موضوع الساعة وهو تحصين قرارات اللجنة العليا للانتخابات. هذا التحصين الذي أثار الجدل ما بين القانونيين وما بين السياسيين، وبدأت الناس الحقيقة تتساءل، طب النهاردة في ظل اجتماع ما بين السيد رئيس الجمهورية وما بين السياسيين نشوف مطالبهم ايه؟ طب احنا من حقنا بعد ان يتم عرض هذا الامر على مجلس الدولة ان احنا بالتبعية نقدر نعدل في نصوص هذا القانون. هل من حقنا بعد ما يتم نشر هذا القانون او القرار بقانون في الجريدة الرسمية ان احنا نقوم بتعديل احد نصوص او مواد هذا القانون؟ طيب النهاردة مجلس الدولة اللي اتعرض عليه هذا الامر، هل كان رأيه استشاريا؟ هل كان رأيه إلزاميا؟ هل يجوز التعديل بعد ما خدنا موافقة مجلس الدولة بخصوص هذا القانون؟ تساؤلات الحقيقة كثيرة. يمكن في أمر تاني حابب أن أطرحه من خلال حلقتي أيضا النهاردة، وهو ما يخص التصالح مع جماعة الإخوان المسلمين. هذه المبادرة التي قام بها دكتور حسن نفعه رجع مرة تانية يتكلم فيها. طب يا دكتور حسن، أديك شايف حتى هذه اللحظة تصرفات الإخوان في الشارع. يعني النهاردة عشان أنت تقدر تخش في هذه المنطقة لابد أن يكون لك ظهير شعبي. الشعب رافض جملة وتفصيلا تواجد الإخوان سواء في الحياة الاجتماعية أو في الحياة السياسية. إزاي أنت راجع لهذه المبادرة مرة أخرى؟ النهاردة شباب الإخوان مغيب بصورة شبه كاملة، إزاي بتطلب إن احنا نتقبله مرة أخرى في الحياة السياسية؟ وأنت هنا لما تتكلمش على الشق الاجتماعي، أنت حابب الإخوان يكون لهم دور في الحياة السياسية مرة أخرى. تفاصيل كثيرة نطرحها على ضيوفي الأعزاء اللي بيشرفوني اليوم في الاستوديو، كل من سيادة اللواء محسن النعماني وزير التنمية المحلية الأسبق ووكيل أول المخابرات العامة. سيادة اللواء مساء الخير يا فندم. اهلا بك يا احمد. منورنا ومشرف. منور بيك. ايضا يسعدني يكون موجود معايا الاستاذ هشام الاقرع الاعلامي والمتخصص بالشأن السياسي العربي. استاذ هشام اهلا بحضرتك معانا. اهلا بيك يا فندم. منورنا ومشرفنا. ربنا يخليك يا زلمه. شكرا لك. سيادة اللواء، يعني فيما يخص الحالة الجدلية القائمة في البلد الآن، قانون الانتخابات، تحصين القرارات الخاصة باللجنة العليا للانتخابات، جدل ما بين القانونيين السياسيين، رئيس الجمهورية هيقعد لا هيتكلم، هيكون في تغيير. يعني هذه الحالة شايفة رايحة لفين؟ لا، رايحة إلى خير الحمد لله. احنا بنعبر من مرحلة إلى مرحلة. احنا ابتدينا من مرحلة شديدة الصعوبة، ومع ذلك الحمد لله خدنا خطوات مهمة في تنفيذ خريطة المستقبل. أصبح عندنا دستور، أصبحنا عندنا قانون لانتخابات رئاسية، وفي كل مرحلة من المراحل بيدور حوار، وبيدور حوار بالكثير من الانفعال، لكن أيضا بكثير من الالتزام بإعلاء القيم الدستورية والقانونية. احنا عندنا رئيس جمهوريتنا رئيس المحكمة الدستورية، فاحنا بنتكلم على رجل مرجعية درجات مرجعية قانون. فعندما يتكلم في القانون، واعتقد ان احنا في مرحلة يعني بدأت ثقتنا ببعض تزيد بعض الشيء. يعني في الاول لم تكن هناك موجودة بالمرة. تتحدث عن فكرة تقبل الآخر. تقبل الآخر. فاحنا عندنا نقطتين مهمين، وعندنا قانون نوقش في قانون الانتخابات. نقطة التحصين، طبعا احنا عندنا برضو التحصين، احنا كلنا كلمة تحصين بتفكرنا بأيام صعبة قوي. يعني بتفكرنا بالقرار الدستوري بتحصين قرارات الرئيس السابقة واللاحقة، واللي العالم كله وقف يتفرج يعني يعني وهو يبتسم وهو يسمع ان في رئيس جاي من ثورة بيحصن ما فات وما هو آت. وطبعا دي كلنا رفضناها واسقطناها. يعني ياخدنا للقرار الحالي بالتحصين، بياخدنا للقرار الحالي بالتحصين. يعني زي ما بيقولوا اذا عرف السبب بطل العجب. زي ما شرح السيد رئيس الجمهورية السيد المستشار عدلي منصور، وقال ان المشكلة لو احنا حصلنا ان احنا يمكن ان يرجى اعلان نتائج الانتخابات لمدة تتجاوز 6 شهور، اللي هو حق
الدفع بالبطلان والطعن والى اخر هذا الموضوع. ولان مصر لا تحتمل هذا الميكانيزم في اختيار رئيس تفضل الوضع على ما هو عليه يتجاوز 6-7 شهور للامام، فلا بد من تحصين هذه اللجنه حتى تكون كلمه الشعب مسموعه ومباشره. هي الفيصل ما يبقاش عرضه بقى لدعاوى الطعن اول باول، وبالتالي يتم التاجيل مره اخرى، يتم الانتقال. لان هو معروف كل الحرب اللي احنا بنواجهها دي من قوة داخلية ومن حلفائها إرهاب وقوة خارجية. أتوقف عند هذه الجزئية لأني هرجع لك فضل. مرة أخرى وأقول لك طب من يشعل هذه الحرب الآن ومن هو وراء هذا. ولكن إذا كنا نتحدث الآن عن الحالة الجدلية فبصورة أو بأخرى لابد أن احنا نقول أن الإعلام أستاذ هشام هو اللي وراء هذه الحالة الجدلية. البعض يدعم أجندة والبعض الآخر يدعم أجندة مختلفة. طب خلينا نقول ايه هو دور الاعلام في ظل الظروف الحاليه اللي ممكن تكون بتمر بيها البلد؟ سيد الفاضل، الاعلام بيلعب دور كبير جدا في الظروف اللي احنا فيها الرهينه اللي احنا فيها. فالاعلام بيوجه، الاعلام ده قائد المرحله اللي احنا فيها وقائد المراحل السابقه، هو اللي بيقول للراي العام والمشاهدين والناس روحوا شمال روحوا شمال، روح يمين روح يمين. فاحنا عاوزين النهارده الاعلام يكون جاد شويه وصادق فيما يقول وفيما ينقل، واخد بال معاليك. وانا طبعا انا بختلف تماما مع معالي الوزير في تحسين قرارات اللجنه. انا مع عدم تحسين قرارات اللجنه لاسباب كتير طبعا، لان احنا كده يعني احنا عاوزين الناس تخش في ديمقراطيه، احنا عاوزين في حريه، احنا مش عايزين نرجع لعدم يعني احنا عاوزين نعمل تحسين اللجنه. طب انت النهارده مفيش حد يطعن على اللجنه، طب النهارده لو في خوارق، يعني لو عندك خوارق في تجاوزات مثلا في العمليه الانتخابيه، لو في تجاوزات في العمليه الانتخابيه، طب انت هتعمل ايه؟ يعني كل الناس تفضل ساكته؟ نصنع اله اخر؟ نعمل دكتاتور اخر؟ ما ينفعش. يعني انا مع عدم تحسين قرارات اللجنه العليا. طب هنا ممكن تلاقي سياده الوزير بيقول لحضرتك مثلا ده النهارده هيبقى فيه طعن 2 و3، اوقف العمليه مره و2 و3، وتلاقي نفسك بتدور في حلقه مفرغه مثلا. ما ينفعش يا استاذ احمد، ما ينفعش ان انا احصن قرارات اللجنه العليا للانتخابات عشان واخد بالك ان انا اقول هدور في دوام. لا، انا يعني اسيب الناس تطعن، من حق اي حد ان هو يطعن، واخد بالك، من حقه انه يلجأ للقضاء، يلجأ للقضاء كما يشاء، والقضاء يحكم بما امامه من اوراق. بس سياده الوزير. لا ابدا، انا طبعا متفاهم جدا اللي هشام بيه بيقوله. خلينا بس نراعي ان احنا هنا بنتعامل مع جيل الشباب ويمتلك الحماسه المطلقه، ويعني في اعقاب الثوره الشباب النهارده اصبحوا هم الكلمه، وحضرتك بالتالي انت متفاهم لده. اذا كنا قمنا بثورتين املا في تحقيق الديمقراطيه يبقى لابد ان يكون هذا حوارنا. واذا تحاورنا في الديمقراطيه لا نتحاور باسلوب ديكتاتوري. تمام. لابد ان كل واحد يطرح ما عنده ويستمع للاخر ويناقش فكره ويضع فكره امام فكره. انا اللي شايفه ده كلام متحضر يا ست اللغة. لا ابدا، هو ده الوضع اللي احنا لازم نوصل له، والا احنا يعني بنلف حوالين نفسنا. الوضع الحالي اللي احنا فيه، عشان كده انا ابتديت وقلت لازم لما نتكلم بقدر معقول من الثقه. يعني حضرتك شايف دون المقاطعه سياده اللواء، حضرتك شايف ان النهارده لابد من تقبل الاخر؟ يعني هناك من يرى فكره عدم تحصين قرارات اللجنه العليا، حضرتك ترى ان قد يكون في التحصين انجاز لخارطه الطريق، عدم التوقف امامه. طب انا عاوز اخد بس، عفوا انا اسف استاذ هشام، عاوز اخد بس راي الشباب ايه في تحصين قرارات اللجنه العليا للانتخابات، واحنا بنتكلم عن الشباب، نشوف الشباب بيقول ايه وسياده اللواء يرد عليهم. اتفضل. هل تستجيب المؤسسة الرئاسية للأصوات التي رفضت تحصين القرارات على لجنة الانتخابات الرئاسية أم لا؟ هذا ما سنعرفه في رأي الشارع المصري. حضرتك يا فندم شايف بصفتك دكتور في كلية الحقوق، شايف ان قرارات التحصين اللي عملتها المؤسسة الرئاسية ورفض بعض الناس عليها، هل هيستمر الرفض منهم من بعض الأصوات، وازاي الموقف الرئاسي هيكون منها عامل ازاي؟ اولا انا احب اقول لحضرتك ان لاول مره نسمع عن فكره تحصين القرارات الاداريه. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه، الموضوع ده احنا كنا بنعقب عليه ايام الدكتور مرسي لما كان موجود، وقلنا ما ينفعش ان في قرار اداري يحصن، حتى ان شاء الله لو هتعمل 48 ساعه مده للطعن على على القرارات الاداريه اللي موجوده. اما بالنسبه للجنه العليا للانتخابات فما ينفعش، فده امر مرفوض تماما، امر مرفوض تماما. لا يجب ان يكون هناك قرار اداري محصن ضد الطعن. انت اولا
ضد القواعد القانونيه، ضد الكلام اللي احنا اتعلمناه وان احنا بنتناقش فيه واللي احنا بنعلمه للطلبه. الحاجه الثانيه مفيش مبرر ومفيش داعي، حتى فكره استقرار الاوضاع وفكره ان اللجنه العليا اعلى هيئه موجوده في الدوله وتشكيلها بيشكل من قضاه على درجه كبيره جدا من العلم، ولكن تحصين اي قرار اداري في حد ذاته امر مرفوض تماما. شايف حضرتك ان ممكن المؤسسة الرئاسية تستجيب للرفض ولا لا؟ انا اعتقد ان هي مش هتستجيب، واعتقد ان هي ستظل على موقفها كما حدث في الانتخابات 2012 الانتخابات الرئاسيه في عهد الاخوان وفي عهد الدكتور مرسي، ولكن كنا بنرفض في عهد الاخوان وما زلنا بنرفض في الانتخابات، والمفروض ان احنا داخلين على مرحله جديده، على مرحله المفروض يبقى فيها ديمقراطيه، يبقى فيها قواعد قانونيه سليمه، فانا اتمنى ان هي تعدل، لكن انا لا اتوقع ذلك يعني. لو اتفقنا على ان دي لجنه قضائيه مش هتثور مشكله التحصين. يبقى ايه المشكله؟ موقع الرئاسه ده موقع مش قليل، ولابد ان يحصن. لابد ان انا ما اخليش موقع الرئاسه عرضه للطعون وعرضه انه في اي لحظه يهتز، لان موقع الرئاسه ده من المواقع الدستوريه المهمه جدا في الدوله. فبالتالي انا في رايي موضوع تحصين اعمال اللجنه الرئاسيه لا يشوب شائبه، نظرا لان دي لجنه قضائيه. الكلام ده كان ممكن يثار او ممكن انا اتخوف منه لو كانت هذه اللجنه لجنه اداريه، وحيث ان هذه اللجنه لجنه قضائيه انا بالنسبه لي بالعكس انا مع تحصين اعمال اللجنه القضائيه. طبعا احنا مش موافقين على تحصين قرارات اللجنه الانتخابيه بخصوص انتخابات الرئاسه، لان الدستور قال ان يحظر تحصين اي عمل اداري، وده طبعا يندرج تحت العمل الاداري لانه صادر من رئيس الجمهوريه قرار بقانون. وطبعا القرار دوت من المفروض اذا شابه عيب من عيوب عدم المشروعيه يطعن عليه امام مجلس الدوله. فدلوقتي لو القرار صادر بطريقه صحيحه وبينظم العمليه الانتخابيه بطريقه صحيحه، انا اخاف من ايه ان يطعن عليه او ما يطعنش عليه. فعلشان كده احنا بنعترض على تحصين اي عمل او اي قرار من القرارات الاداريه ضد رقابه القضاء. شايف ان اللجنة ممكن تستجيب لرفض الناس ولا لا؟ ايه المانع؟ ايه المانع انها ما تستجيبش؟ يعني هو المفروض ان اللجنه بتحتم او بترسم سياسات الراي العام، فايه المانع ان هي ما تستجيبش؟ هل ليها مصلحه خاصه في كده ولا احنا برضه يعني كمواطنين عايزين نعرف ايه؟ واحنا كرجال قانون بنرفض طبعا تحصين اي عمل اداري من رقابه القضاء، لان الدستور اللي هو احنا يعني لسه موافقين عليه باغلبيه كاسحه من الشعب المصري نص على الكلام دوت. فاحنا هنكون اول المخالفين، والمخالفه من رئيس الجمهوريه ومن رئيس اللجنه الانتخابيه، فما ينفعش. والمفروض ان احنا بنحسبهم ان هم رجال قانون عظماء يعني. هو المفروض ان المؤسسه الرئاسيه مش هتستجيب لرغبه الناس في ان هي تلغي قرار التحصين في قانون الانتخابات الرئاسيه، ولو ان ده غلط يعني وهيخلي الناس تصور ضدها. فانا شايفه ان هي المفروض تراجع قرارها قبل ما القانون يتعلن، لانها هتندم بعد كده. لا شايف ان هي مش هي اصلا مش هتستجيب للموضوع ده، لان هي لا تحترم عقيده الشعب. هي اصلا في دماغها بتعمله اصلا شعب اي حاجه، يعني هي اللي في دماغها بتعمله، ولا تستجيب لعقيده الشعب ولا تعمل اي حاجه. وانا اصلا لا اعترف بهذا القانون ولا اعترف بهذه المؤسسه الرئاسيه اصلا. مشاهدينا مرة ثانية مع حضراتكم استمعنا لهذا التقرير، والحقيقة خلينا نقول لكم خلاصته، لا موافقين مش موافقين، زي ما قلنا حالة جدلية. المؤسسة هتستجيب، مؤسسة الرئاسة لن تستجيب. ده اعتراض من أيام مرسي احنا كنا رافضينه مش هنقبله النهاردة. في اللي قالك والله خلينا لا نعرض موقع الرئاسة للطعون، اللي قالك دي لجنة قضائية ليست لجنة إدارية. أنا مش خايف لأنها لجنة قضائية، عارفة هي بتعمل إيه. ولكن خلينا نقول إن برضو يعني حسب ما شفت هذا التقرير الشباب رافضين. طيب ده اللي قلناه يا احمد. طيب ماشي. هو انا يعني عايز الحقيقه الفت النظر الى قاعده في علم الاداره، وليس في علم القانون. في علم الاداره ودي انا اعتقد انها يمكن لب المشكله المصريه دلوقتي. في علم الاداره بيقول دايما في 3 حالات تتخذ فيهم القرار. الحاله المثاليه اللي كل الظروف المثاليه متوفره، فإذا لم يتخذ القرار المثالي يصبح خطأ. ثم في الحالة الصحيحة اللي بتغيب بقى المثاليات وبتبقى فيه قواعد تملك تطبيقها. هقولها لك بالقانون. عارف انت ساعتك الفعل النافع نفعا محضا والضار ضررا محضا والدائر ما بين النفع والضرر، يعني اعتقد ان ساعتك تقصد ده بالظبط. تمام. الحالة الثالثة وهي الحالة الاضطرارية. الحالة الاضطرارية لو سيادتك خدت فيها القرار المثالي أو القرار الصحيح، أنت
لا تتعامل مع الحالة، ومن قطع قرارك لن يكون صائب. تمام. اللي احنا فيه دلوقتي واللي الشباب بيتكلموا على أساطين القضاء في مصر، اللي هم شايفين مصر في ايه وبتمر بيه ايه، وليست المسألة فيها وشايفين الدستور نص على ايه، وشايفين قانون الانتخابات الرئاسية نص على ايه. هو من امتى يا معالي الوزير، بعد اذن حضرتك، هو من امتى الحكومة المصرية بتتخذ قرارات في حالة مثالية؟ من امتى بتاخد قرار مثالي تجاه الشعب وتجاه الناس؟ هو يقصد يقول لحضرتك ان دائما الحكومه يعني تحت ضغط ودائما تحت الحكومة؟ ستريس وما يعني هي في فين ظروف الحكومة؟ طبيعيه. يعني الحكومة عمرها ما بصت على الشعب يا معالي الوزير، الحكومة عمرها ما راعت قرار مثالي ابدا في تاريخ ما انا عشت. عمر الحكومة ما عملت يعني قرار مثالي ابدا. يعني الحكومة بتستمر في الفساد وما زال الفساد قائم في الدولة، واخد بال معاليك؟ فين القرارات يا معالي الوزير؟ فين القرارات؟ يمكن انا افهم يعني من كلام فين الحالة المثالية؟ عمر الحكومة المصرية ما خدت حالة مثالية في قراراتها ابدا، استحالة. افهم من كلام انت بتقول لي النهارده انا مع التحصين ومع عدم التحصين، لو سمحت واخد بال معاليك؟ افهم من كلام ازاي يعني؟ ما ينفعش، ما ينفعش. يعني كنا نأمل في اكثر من حكومة ما ينفعش. سابقة ان يكون في قرارات بره الصندوق، ان يكون في قرارات ثورية لانها حكومات ثورة، وبناء عليه الشعب يعني جاله حالة يا احمد بيه، يعني حكومة الشعب خيبة لابد ان تتخذ قرارات يعني تخدم مصالح الشعب، سيادة تخدم مصالح الشعب وتخدم مصالح الأمة وتخدم مصالح ما يخلص بس هو ده الشباب. اتفضل. لا اتفضل. لا شوف حضرتك متخذ القرار. لو انا هبتدي اقول كل الحكومات فاسده، كل الحكومات مش لا انا بتكلم بمنطق احنا بنحاربه دلوقتي، ولا بد ان احنا نحاربه، لاني يعني لابد أن نثق في أنفسنا وأن نكون شديد الموضوعية فيما نبحثه. إحنا بنتكلم على قانون معين، هذا القانون بيكمل خريطة مستقبل كلنا أيدناه، بتستند إلى دستور خد أعلى نسبة من نسب الموافقة في مصر. قانون الانتخابات تمت مراجعته في أعلى جهات قانونية موجودة في الدولة، وبالتالي في موازنات لازم تتعمل. تمام. أنا إذا كنا بنتعرض إلى من يعني يرمي قنابل ويضرب بالرصاص، وإذا كنا بنتعرض إلى سلسلة من الداخل والخارج كلها تهدف إلى تعطيل خريطة المستقبل، وإن قدرت تهدها لابد إن أنا أعرف إن أنا في حالة لابد أتعامل معها بمنطق الحسم وليس بالمنطق العادي، لأن الطريق إلى جهنم مفروش بحسن النوايا. طبعا لابد إن أنا أتعامل معها بمنطق الحزم والحسم لاستكمال خريطة المستقبل اللي أنا بأقذف بالقنابل وبتدفع عمليات الإرهاب الدولي، وفي دول كبرى متآمرة عليا عشان تمنعني من ان اتم ده، وبتشكك في شرعية كل شيء موجود على ارض مصر. اذا انا في ده لما ادي ثغرات تمكن من في نفس الوقت انها هتكون جروح بقى. طب انا اتوقف للحظات استاذ هشام. انا مع التحسين بس مع التأمين. اتوقف لحظات، انا معايا مداخله من فنان الكبير عزت العليلي. مساء الخير يا فندم. اهلا وسهلا، مساء النور. استاذ عزت، الف مبروك على جائزه عيد الفن وهذا التكريم الجميل. العيد اللي توقف من عهد عبد الناصر ثم الغاه مبارك ثم اعادوا الينا سياده الرئيس عدلي منصور مره اخرى. الف مبروك. ربنا يبارك فيك. مساء الخير يا فندم. استاذ عزت، انا معايا في الاستوديو كل من سياده اللواء محسن النعماني وزير التنميه المحليه الاسبق ووكيل اول المخابرات العامه، والاستاذ هشام الاقرع الاعلامي والمتخصص في الشأن السياسي العربي. والاهم من ده بيباركوا لحضرتك بس من جماهيرك، والاهم ان هم من جماهير حضرتك يا عزت بيه. الله يخليك يا فندم، اهلا وسهلا. ساعتك كنا نتحدث الحقيقه عن جماعه الاخوان المسلمين. أيوة. والحقيقه ما زالت هناك مبادرات بتخرج علينا استاذ عزت بمحاولات الصلح مع الاخوان. يعني الدكتور حسن نفع قالها مره والحقيقه تهاجم من الجميع، ثم عادت الى الظهور مره اخرى. البعض يتحدث عن الايام اللي جايه هي ايام التصالح مع الاخوان. فاحنا الحقيقه بنتساءل راي حضرتك ايه وراي الفنانين ايه في هذا الامر. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
يعني من كل طرق هم بيخشوا منها عشان يحاولوا يعيدوا الكرة مرة ثانية، وسيحاولون المرة الثالثة والرابعة وهلم جرة يعني. إنما الوعي المصري صديقي العزيز أصبح في منطقة ليس لها رجوع أبدا. مصر عانت كثيرا جدا خلال الفترة الماضية، وتقاعست عن كثير من الأوجه والنشاطات، خاصة النشاط الفني اللي أنا أقدر أتكلم عنه، والنشاط والكتاب والأدب والثقافة عموما والمسرح والسينما، وتخلفنا كثيرا خلال هذه الفترة، وهذه الفترة ستترك أثرا للأيام والسنين القادمة إن شاء الله. أرجو أن تقصر يعني ولا تطول عن ما هو محدد له. كلنا نتمنى. هذه الجماعة ليست لها إلا التخريب، لأنها ليست تملك عقيدة سليمة. العقيدة السليمة هو الإسلام السليم، ولكنهم لا يملكون هذه العقيدة السليمة. وأعتقد أن كل ما واجهناه منهم خراب في خراب في خراب. طبعا تمام. طبعا. أستاذ عزت، خليني أقول لحضرتك مرة أخرى كنا نتحدث عن تحسين قرارات اللجنة العليا للانتخابات ما بين مؤيد وما بين معارض. في ناس بتقول لك والله خلينا ننتهي من خريطة الطريق وما ندخلش في مرحلة الطعون. الشباب الصغير طبعا كله رافض هذا الكلام، يقول لك احنا رفضناه ايام مرسي هنقبله ليه النهارده؟ حضرتك شايف ايه في هذا الامر؟ والله انا شايف ان يعني الرأي لازم يجمع على الجماعة، لازم تجمع على شيء محدد يعني، وليس المنطوق والمنطق ان جماعة صغيرة تتكلم وجماعة صغيرة أخرى ترفض وجماعة في الوسط بين هذا وذاك. يعني المفروض أن تكون هناك جلسة يعني منطقية بدي نخرج بالقرار الصحيح. إنما أنا جماعة ترفض وجماعة تؤيد ودول دي النهارده يرفضوا وغدا يقبلوا. ولكن يعني رأيك الشخصي يا أستاذ عزت المسألة فيها مرجحة غريبة جدا جدا. لا، رأيك الشخصي يروح في أي الاتجاهات يا أستاذ عزت؟ أنت شخصيا مع أي من الاتجاهين يا فندم؟ أنا مع التحصين طبعا. مع التحصين طبعا. مرة أخرى يا أستاذ عزت أنا بقول لحضرتك ألف ألف مبروك على هذه الجائزة في عيد الفن، وأنت قيمة كبيرة يعني، شرفتنا كلنا بهذه الجائزة يا أستاذ عزت. أشكرك، ربنا يخليك. شكرا على هذه المداخلة التليفونية. أشكرك مرة أخرى، شكرا جزيلا. عاوز أرجع تاني لموضوعي وموضوع الإخوان وفكرة التصالح مع الإخوان. يا ريت لما التقرير يجهز معاكم قولوا لي، عاوزين نعرف رأي الشارع إيه في التصالح مع جماعة الإخوان المسلمين. هل ما زال هناك تقبل لفكرة التصالح أم لا؟ التقرير جاهز. طب خلينا نشوف هذا التقرير مع حضراتكم. الناس رأيها إيه؟ هل يكون هناك تصالح مع الجماعة مرة أخرى ولا هناك رفض شعبي كامل للتصالح مع الإخوان المسلمين؟ التقرير هو اللي يقول. في ظل الظروف التي تمر بها البلاد وفي ظل الظروف التي تمر بها مصر تحديدا، هل يمكن المصالحة مع الإخوان أم لا؟ من خلال التقرير هنعرف رأي الشارع المصري، هل يمكن المصالحة أم لا؟ لا، ضد المصالحة عشان مش مقتنع بيهم، مش شايف ان هم الصح للبلد يعني. هم اصلا الاخوان ما عملوش حاجة عشان نصالحهم يعني. شايف ان هم ما عملوش حاجة؟ الاخوان احسن ناس في البلد اصلا. لا مصالحة في الدم. نعم عن المصالحة مع الاخوان عشان البلد ترجع تاني ايد واحدة. ما ينفعش اللي احنا فيه ده كله بيضرب في بعضه ومحدش فاهم ايه اللي بيحصل. لازم نكون نرجع تاني ايد واحدة. لا ضد طبعا، عشان ما ينفعش اللي هم عملوه في البلد. يعني ازاي بعد ما عملوا كل في البلد نيجي نتصالح معاهم؟ زي برضو الفلول اللي هم في السجون دلوقتي نيجي نتصالح معاهم ويدونا الفلوس. طب احنا كده مش همنا الفلوس في الاخر بس. عمليات إرهابية وتفجيرات وضحايا أبرياء ودماء سالت بدون وجه حق. هناك من يتوافق مع المصالحة مع الإخوان، وهناك من ترك الإخوان فيهم جرح لا يداوى، وهناك من يتكاتف لمصلحة الوطن. هل يمكن المصالحة فعلا أم لا؟ كانت معكم نشوى العجوز، مصر البلد. مرة أخرى مع حضراتكم استمعنا لهذا التقرير. بالتأكيد في ناس كتير رافضة عودة العلاقة مع الإخوان، لأن اللي بيعملوه الإخوان بصورة يومية يمثل حالة رفض شعبي. فكرة الظهير الشعبي ده أمر مهم جدا. الناس متقبلة ولا مش متقبلة؟ قد يكون هناك مبادرات ويقول لك والله اللي معلوش حاجة جنائية يرجع للحياة الطبيعية. طب ده انت النهاردة عندك تسجيلات وعندك فيديوهات للقيادات وللناس كلها بتقول ان ده فكر جماعة مش سلوك.
استاذ هشام رايك ايه؟ استاذ احمد، لا رجوع للفلول ولا لرجوع للجماعات الارهابيه اطلاقا، استحاله. يعني لا فلول ولا اخوان، استحاله. مفيش مصالحه مع ناس قتلت، مع ناس خربت، ما زالت تخرب. يعني الجماعات الارهابيه ما زالت تخرب يا استاذ احمد في البلد النهارده. انت بتشوف الاحداث اللي بتحصل كلها من تفجيرات، من جماعات، من حرق، من ضرب. طب ازاي تصالح مع جماعه ما زالت تصر على انها تضرب المنشآت الحيويه في البلد، مع انها تضرب جهاز الشرطه؟ يعني ما ينفعش. ما ممكن يقول لك طب ما اصل العجله مش هتلف طول ما في فصيل كامل يمثل ارقام وعدد في الشارع. احمد بيه يعني ما زالت الاخوان، جماعه الاخوان الارهابيه، واخد بالك، شبابها تعقد مؤتمرات، واخد بالك، واعداد سريه داخل بيوت، وانا اعلم هذه البيوت ما زالت حتى الان تعقد اجتماعات، واخد بالك، للتآمر على مصر، والتآمر على شعب مصر، والتآمر على جامعات مصر ومنشآت مصر وشرطه مصر. ما ينفعش، لا مصالحه مع الارهاب اطلاقا. سياده اللواء يعني حضرتك تقبل هذه المصالحه؟ يعني حقيقي خلينا نقول ان بصوره يوميه عندنا حالات تفجير، بصوره يوميه عندنا اصابات، بصوره يوميه عندنا حالات وفاه. يجي منين الظهير الشعبي الداعم وتيجي منين المبادره؟ وهل انت فعلا تتقبل فكره ان اصل اللي لم تلط ايده بالدماء او من لم تلط خده بالدماء ده ماشي ممكن ندخل معاه في تعاملات، اما من لم تلطخ؟ طب انت ازاي تحكم هذا الامر؟ انا ما شفتش جماعه تتصور انها جماعه سياسيه بتدمر نفسها بهذا الشكل. حضرتك تتذكر اول ما تولى المستشار عدلي منصور رئاسه الجمهوريه دعا الاحزاب الى حوار، وكان احد الاحزاب المدعوين الى هذا الحوار مع رئيس الجمهوريه حزب الحريه والعداله اللي بيمثل الاخوان. والمستشار السياسي لرئيس الجمهوريه الدكتور حجازي تكلم انه في العديد من المرات وجهت الدعوه لكي ينضموا الى تيارات الحركه الوطنيه ويحاولوا ان هم يجدوا حل ديمقراطي للموضوع. بدلا من الحل الديمقراطي اختاروا الحل الارهابي وهجروا هذه المائده واتجهوا الى التنظيمات الارهابيه الدوليه والى تنظيم الاخوان المسلمين الدولي وتحالفوا معه على الاضرار بمصر وبالمصريين. يعني مدت لهم جسور الثقه طبعا ولم طبعا من كل الاطراف، من كل الاطراف يا احمد، مدت لهم ده نسفوها من كل الاطراف، ده نسفوها. وبالتالي حضرتك وصلت دلوقتي احنا بنتكلم وولادنا دمائهم لم تجف طبعا بفعل الاخوان وتحالفاتهم الارهابيه، دماء ولادنا لم تجف. راجع الاحكام القضائيه بصوره يوميه، يقول لك وقائع بين السرايات، وقائع كوبري الجيزه المعدني، وقائع الاتحاديه، وقائع. اذا انت بتقول ان الاخوان خربوا، حرقوا، قتلوا وضربوا في كل حته في مصر. طب اسر هؤلاء الشهداء يكون ايه تقبلهم ان احنا يبقى في فكره مصالحه اصلا مع هؤلاء الاخوان؟ بعدين ده انت حتى مش مدي مساحه، لو سمحت لي يا سياده اللواء، مش مدي مساحه ان انا اشتغل او امشي متر لقدام. يعني انا النهارده بتكلم في مصالحه وانت النهارده عندك ضرب في شارع الهرم، عندك حرق لمحال في شارع العريش في الهرم، عندك ضرب في الفيوم، عندك خروج في تظاهرات في اسكندريه، عندك يعني انت حتى مش مدي المساحه. عارف انت لما تعوز تصلح يا استاذ هشام بتشوف ايه نقاط الالتقاء وتروح لها الاول يا بيه. ده ما بيشوفش وتنحي الخلافات. طب خليني اقول لك ده ما بيشوفش. ده يعني ده انت ايه تقييمك للاصوات التي تنادي بالتصالح مع الاخوان؟ لا يمكن التصالح مع جماعه ارهابيه ما زالت تفسد في الحياه السياسيه وفي المنشآت الحيويه في مصر. لا تصالح مع الارهاب اطلاقا. دي ما زالت مصره، دي جماعات بتؤمر يا احمد بيه، دي جماعات بتؤمر وتنفذ، واخد بالك، وبتاخد بقى تعليمات. انا ما اعرفش تعليمات منين ده بياخد، وبتنفذ طبعا. خليني اخد من كلام استاذ هشام واروح مره اخرى للتنظيم الدولي يا سياده اللواء. انت رجل يعني ضابط مخابرات عامه واكيد عندك المعلومه السابقه والحاليه وانت متابع جيد. يعني التنظيم الدولي بيرتب لايه في هذا التوقيت؟ هل بالفعل صدرت الاوامر للاخوان باستعمال العنف في مصر، ولا حتى هذه اللحظه هي كلها حالات فرديه لم تتطرق الى العنف الممنهج من قبل الاخوان بناء على تكليف دولي بهذا؟ لا ده مش للاخوان بمعنى ان الجماعه الاخوانيه بس اللي عندنا، ده كل ما دفع من خلال سنه 62 والنصف الاول من 63 وتواجد في سيناء تسرب تحت ضغط عمليات القوات المسلحه. من استطاع ان يهرب من سيناء نزلوا بقى في البلد دلوقتي والخلايا النائمه بتشتغل دلوقتي ارهاب دولي.
وعشان كده انا بتصور ان الدعوة لابد ان تعدل وتوجه الى الشباب الذي لا زال يعني ينضم تحت هذه الطائلة من اعداء مصر ويسعى الى التخريب في مصر والى الاضرار بشعب مصر، ان ينتبه ويستيقظ ايا كان مكانه في اي موقع من المواقع ويهجر هذا التيار، لانه يضع نفسه في مكان اعداء مصر، ولن يتسامح شعب مصر مع من يعني يضر بمصالحه ويتركه كده دون حساب. استحالة طبعا. طيب مرة أخرى أنا عاوز أتساءل، إلى متى يستمر شغب طلاب الإخوان بالجامعات؟ هذا هو التساؤل اللي بيطرح نفسه الآن. نسأل الناس ونشوف هذا التقرير ونرجع لضيوفنا مرة أخرى في الاستوديو وصوت. مع أم ضد فصل الطالب الإخواني من الجامعة؟ وكيف يرى الشارع المصري اعتداءات طلبة الإخوان على المنشآت التعليمية والجامعات؟ أنا مع طبعا أي حد بيعمل شغب في أي منطقة من مصر كلها، لازم يكون في ضده، يعني لازم تكون في عقوبة ضده، إذا كان بقى في جامعة، إذا كان مكانه المدرج، إذا كان مكانه في شركة، في وظيفة، في أي مكان، لازم حاجة تحصل ضده. لكن إذا لو هنفصل حد عشان رأيه السياسي، ده أنا مش معاه، أنا ضد ده. لكن أدام بيعمل شغب أو ثبت عليه إن هو عرض أمن الجامعة، عمل عطل العمليات التعليمية في الجامعة مثلا، ثبت عليه اللي هو أضر بالعمليات التعليمية في الجامعة، عمل شغب، دمر مبنى، في الحالة دي لازم يتخذ ضده قرار بالفصل طبعا، لأنه ما عبرش بس عن وجهة نظره السياسية، لا ده هو أضر بالعمليات التعليمية وأضر بطلاب كتير. في ناس بيمشوا في مسائل رابعة ولا مسائل مع الإخوان، مش معنى كده ان هم إخوان، لا في ناس بتمشي ممكن يكون ما لهمش أي علاقة بالإخوان، دي أول حاجة. تاني حاجة في شغب، بس ليه بتقولي طلاب الإخوان؟ ما ممكن في المسيرة بيبقى في مثلا 1 أو 2 مش أصلا إخواني داخل كده، ممكن يعني كده. وأصلا احنا شفنا يعني مسيرات كتيرة والله بجد يعني مع ولا ضد فصلهم من الجامعة؟ لا ضد طبعا. هو اصلا شايفه ان اعتداءاتهم على المنشآت الجامعيه؟ هم ما اعتدوش اصلا على المنشآت الجامعيه. والله انا رايي ان طبعا الفصل دوت كله كلام فاضي، لان الطالب حر جوه الجامعه، هو مسؤول عن رايه، يقول رايه بكل حريه. انما حته فصل الطالب لان هو بيقول رايه دي مهزله احنا بنشوفها في الايام دي في يومين الانقلاب بس مش اكتر. ولما الطالب يعتدي على المنشآت الجامعيه؟ والله ما حصلش، احنا ما شفناش مره ان في طالب يعتدي على المنشآت الجامعيه. من قريب جدا يوم الاحد اللي فات كان في مظاهره حاصله هنا في الجامعه، وكانت الداخليه جت ضربت غاز، وما شفناش طلاب اعتدوا عليهم ولا حاجه. الناس اللي كانت بره هم اللي كانوا ولعوا في العربيه اللي حضراتكم بتتكلموا عليها، والداخليه جت ضربت غاز، وما شفناش اعتداءات مننا ولا اي حاجه. ويوم ما الداخليه دخلت وقتلت ناس وقتلت طلبه موجودين معانا هنا، وما شفناش اعتداءات من الطلبه، هو الطالب هيشيل ايه؟ يعني حضرتك شايف ان الاعتداءات بتيجي من الاول، او التدخل بيجي الاول من الداخليه؟ طب الاعتداءات اللي حصلت في جامعه الازهر؟ انا بتكلم عن جامعتي هنا اللي انا شفته معناها جامعه الازهر، حد من هناك هو اللي يقول لك. مع تظاهرات الطلاب عادي، التظاهرات دي من حق اي طالب، ولا اي طالب من حقه انه يتظاهر، ومظاهرات احنا شايفينها سلميه وما فيهاش اي حاجه من اي حد، من حقه ان هو يتظاهر. واعتداءات الطلبه على الجامعات والمنشآت؟ ما فيش اي اعتداءات، ما احنا بنشوف ما فيش اي اعتداءات، ودي كلها والشرطه هي اللي بتعتدي، احنا ما بنشوفش اي حاجه من الطلاب، ما حدش بيعتدي وما حدش بيعمل حاجه. بين مؤيد ومعارض على فصل الطالب من الجامعه واعتداءاتهم على الجامعات، يبقى الطالب هو الخاسر الوحيد. كنت معكم نشوى العجوز، مصر البلد. عودة مرة أخرى مع حضراتكم. الحقيقة لازم أتوقف قدام هذا التقرير، لأن يبدو أن نشوى زميلتنا يعني اختارت ناس، بس هي طبعا لم تقصد هذا. الكل بيقول لك والله ما حصلش اعتداءات. طب ما فيش اعتداءات في جامعة الأزهر؟ طب ما فيش في جامعة القاهرة؟ ما فيش في جامعة المنصورة؟ ما فيش في عين شمس؟ ما فيش في اسكندرية؟ ما فيش كتابة على الحيطان كانت متصورة صوت وصورة؟ ما فيش اعتداء على مكتب رئيس جامعة القاهرة واتكسر واترمت مقتنياته الأثرية؟ هو ايه اللي ما فيش بالظبط؟ ومين اللي حرق العربيات؟ ومين اللي كان بيطلع يقطع الطريق قدام جامعة الأزهر؟ ومين كان بيطلع يقطع الطريق قدام جامعة القاهرة؟ ومين اللي كان بيقطع الطريق قدام جامعة عين شمس؟ انا عايز اعرف مين اللي كان بيعمل ده كله اما ما فيش اعتداءات من قبل الطلاب على وبعدين في اعتراض ليه على فكرة الفصل؟ ما انت عايز يتعامل معاك ازاي؟ يعني هو بيتعامل معاك اداري،
مش احسن ما يتعامل معاك جنائي؟ يعني انت النهارده راجل بيخرج عن الاطار فبيقول لك والله انت بتاخد فصل اسبوع، ما استجبتش بقى فصل نهائي. احسن، بالتالي ده افضل بكتير ما اقول انت خرجت بره الجامعه فبقيت مواطن عادي ففقدت الحصانه فبقيت بتتعامل جنائيا بقى انك بتولع وبتحرق وبتقتل ودخلت في جزئيه ثانيه خالص. الحقيقه مش عارف اللي اتكلموا في هذا التقرير كانوا بيفكروا في ايه قبل ما يتكلموا. سياده اللواء، هو اولادنا وهم اولادنا، انا ما اختلفتش، لازم يعرفوا ان القاعده الاساسيه في كل مجتمع يحترم نفسه ان كل حق تقابله مسؤوليه، وان هذا الحق لا يمارس الا بالمسؤوليه، واذا حصل اخلال بالحق يتحمل المسؤوليه. المساله دي لازم تبدو واضحه للجميع، لان الواحد بيشوف ما يرتكب في شوارع مصر باسم الثوريه خطير جدا. بتلاقي عربيات مخالفه الاتجاه وجايه بسرعات وتقول لك ثوره، يعني مالها الثوره ومال هذا الموضوع؟ ناس تتعدى كده. يا سياده اللواء بدون مقاطعه لحضرتك، كنت اتصور في تكليفات السيد رئيس الوزراء في الحكومه الجديده ان يكون ضمن اهم هذه التكليفات ان حضرتك تعيد الانضباط للشارع المصري. حضرتك تحدثت عن عوده الامن وده امر هام للغايه، عن عوده العلاقات العربيه، عن عوده العلاقات الافريقيه، عن خلق مناخ جيد للاستثمار، ولكن اين عوده الانضباط في الشارع؟ انت النهارده كحكومه لو عايز الناس تحس بلمساتك المس المواطن. المواطن بيتعامل مع ايه طول النهار؟ بيتعامل مع الشارع، بيتعامل مع المرور، بيتعامل مع سواقين الميكروباص، بيتعامل مع بتوع الموتوسيكلات اللي بيقتلوا وينهبوا كل يوم الحقيقه. وبنقول كتير لم الموتوسيكلات، لم الميكروباصات. ده انا والله اقسم لحضرتك بالله ان شارع رايح راجع امام نادي الصيد في الدقي، هذا الشارع رايح راجع كله على بعضه 8 متر، ففي اسره بتعدي الشارع فتوقفت في النص عشان تكمل، نفاجئ بميكروباص داخل في النص يا استاذ هشام، داخل في النص في المكان اللي ما بين الرايح واللي راجع والواقفه فيه الاسره، داخل بكل سرعته. كان استحاله انه يتوقف انه يشيل اسره، لولا ان العربيه توقفت فالاسره جريت بسرعه، والا كان زمان ماساه كبيره جدا. تخيل حضرتك طفل عنده 16 17 سنه سايق ميكروباص بيجري باقصى سرعه، مين يوقفه؟ لا النهارده في حد بيوقف ولا حد بيتابع ولا حد بيسحب رخص ولا حد بيشوف الكشف بتاع المخدرات اللي كنا بنشوفه على سائق التريلا في الشارع. يبقى كان يكون التكليف الاهم لرئيس الحكومه الجديد في تصوري انا يكون التكليف اهم عوده الانضباط للشارع، الناس تحس بسرعه ان في لمسات ايجابيه لهذه الحكومه. لا أنا شايف ان واسف على المقاطعه. لا انا شايف ان الامن شغال يا احمد بيه في هذا الامر بجد. يعني انا النهارده في اي اتجاه؟ في رجوع الانضباط في المرور. الشارع. حضرتك بتتكلم كمرور كمرافق الامن والمرور. انا شايف ان الامن واخد بالك شغال في ده، شغال في ده وبيجتهد في ده. انت عندك جماعات يا سيدي الفاضل، انت بتشتغل وهو بيخرب، انت بتشتغل وهو بيخرب، انت بتنزل الشارع واخد بالك وهو بيخرب اللي انت بتعمله. يا احمد بيه انا اختلف. لا الامن شغال. انا اختلف وانا مش شايف المرور شغال بالشكل الكافي، ومش شايف المرافق موجوده اطلاقا. عايز اقول لحضرتك اتفضل يا سياده اللواء. لكل عمليات ارهابيه مناخ، اذا توفر هذا المناخ يصعب مواجهته. اهم ما في هذا المناخ عدم انضباط الشارع. اتفق معك حضرتك. مساله الانضباط في الشارع المصري حمايه ل 92 مليون مصري، اذا كان في 8 بره يبقى 94 مليون مصري. حضرتك هذا المناخ اللي بيوفر التعديات اللي بلا حدود، سواء على الطريق العام، سواء على الاراضي الزراعيه، سواء في مخالفات البناء، سواء التعدي على حريات الناس في كل مناحي الحياه. عندنا عدم انضباط في كل مناحي. هو يبقى شق منه لو سمحت لي يا شباب، يكون شق منه لو سمحت، يكون شق منه الامن واعاده الانضباط، ويكون شق منه السلوكيات. خلينا ناخد هذه المداخله من سياده المستشار نور الدين علي من هيئه قضايا الدوله. سياده المستشار مساء الخير يا فندم. احمد بيه بمسي عليك وعضوك الكرام. اهلا، منورنا يا فندم. منورنا يا سياده المستشار. منورنا. اهلا يا سياده المستشار. منورنا يا المستشار. يعني سريعا سياده المستشار، تمت اخذ موافقه مجلس الدولة فيما يخص تحسين قرارات لجنة عليا للانتخابات، ثم جاء بعد ذلك اعتراضات وحالة جدلية قانونية سياسية من أكثر من طرف، ثم اجتماع مع السيد رئيس الجمهورية. فالحقيقة احنا بس عاوزين نفهم هل يجوز بعد صدور قرار بقانون حسب ما أنا فهمت وبعد إعلانه في الجريدة الرسمية أن يتم تعديل بعض بنود هذا القانون أم لا؟ وهل رأي مجلس الدولة في هذا الصدد استشاري أم إلزامي؟
اتفضل يا سياده المستشار. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. ابتداء القرار بقانون يشبه تماما القانون العادي، واحنا عارفين ان اجراءات تعديل القانون العادي اما ان تكون باصدار قانون جديد يعالج نفس الحاله بموجبات جديده، او بالغائه واصدار تشريع جديد. فرئيس الجمهوريه يملك باعتباره صاحب السلطه التشريعيه الان باصدار قوانين جديده وبالغاء القوانين القديمه. تمام. اثنين، رأي مجلس الدولة هو رأي استشاري، لأن هو بيقوم بدور الصياغة والمراجعة فقط، ولا يتدخل في الفنيات التشريعية، وإلا يعتبر مجلس الدولة مشرع فوق المشرع في هذه الحالة. ويمكن أنا كنت في الجمعية التأسيسية الأولى، كنت خبير في لجنة الخمسين، واتكلمنا على مسألة إن مجلس الدولة يختص بمسألة صياغة تشريعات بدلا من اللجنة اللي موجودة في وزارة العدل لجنة التشريع. ولجنة التشريع دورها هو دور استشاري بحت، ولا علاقة له بالفنيات، أو حتى لا علاقة له بإلزام رئيس الجمهورية أو البرلمان بأخذ وجهة معينة في مسألة التشريع. الجدل اللي في الشارع الحاصل دلوقتي اللي بين القانونيين على مسألة تحصين أو عدم تحصين اللجنة، أنا لي في وجهة نظر معينة. أولا، هذه اللجنة ليست لجنة إدارية كما يعتقد البعض، ولكنها لجنة قضائية عليا خالصة تختص بالفصل في كل الأمور المتعلقة بانتخابات الرئاسة. لما أنشأت اللجنة عام 2005، وده كان أول إنشاء ليها في عهد الرئيس السابق محمد حسني مبارك، ثم تم تعديلها في 2007، كانت أنشئت بأجل هدف معين. الهدف دوت هو تحسين أعمال اللجنة. عشان كده لما تبص على تشكيل اللجنة هتلاقيه تشكيل قضائي خالص من قمم القضاء وقمم الهيئات القضائية الموجودة في مصر. كمان بيتبع أمامها نفس الإجراءات ونفس الضمانات اللي بتتبع أمام المحاكم، ودي بنسميها ضمانة للمتقاضين أو ضمانة للخصوم. وبالتالي مسألة إن إحنا نروح لمحكمة والمحكمة أحسن، هي ده تشكيل قضائي ونفس الإجراءات. سيادة المستشار عشان أسهل على الناس، بس معلش خليني أخدها بس واحدة واحدة. قرار مجلس الدولة في هذا الصدد استشاري أم إلزامي؟ في كلمة لا، واحدة. استشاري مش إلزامي. استشاري وليس إلزامي. اثنين، بعد صدور القرار بقانون وإعلانه في الجريدة الرسمية، يجوز لرئيس الجمهورية أن يتولى تغيير بعض نصوص أو مواد هذا القانون وإن تبقى التبعية السياسية لهذا القرار على رئيس الجمهورية. تتفق معايا؟ ماشي، أنت جاوبت اهوت على السؤال. بالفعل هو من الناحية القانونية يملك إن هو يعدل أو يغير، إنما التبعية السياسية يتحملها رئيس الجمهورية باعتباره إن هو رمز لسيادة الدولة وصاحب القرار عن هذه وصاحب القرار، ورجوع عن هذه المسألة ممكن تعرض موقفه الشخصي إلى هزات سياسية. فدي من الناحية السياسية تطلق السياسيين، انها من الناحيه القانونيه المنضبطه يستطيع رئيس الجمهوريه سحب هذا القانون وتعديله حتى لو طبق كمان، بس مش نشر في جريده رسميه. تمام. سيادة المستشار، انا لما اقصد ان انا اجيب على السؤال والله، بس هو ده سيناريو مطروح فانا حبيت اطرحه على حضرتك. الناس بتقول كده. لا، ما انت قانوني، انت قانوني طبعا. الناس مش عارفه كده. انا عارف ان انت قانوني. انا ناقل بس ليس اكثر يا فندم، انا ناقل. سيادة المستشار نور الدين علي من هيئه قضاء الدوله، اشكرك شكرا جزيلا على هذه المداخله. العفو يا فندم. اشكرك يا فندم. عوده مره اخرى لضيوفي في الاستوديو. استاذ هشام. نعم يا فندم، اتفضل. ماذا لو عاد الاخوان مره اخرى للحياه السياسيه؟ والله استحاله عوده الاخوان المسلمين، استحاله. ما بنقولش استحاله، بنقول ماذا لو رجعوا؟ هل يكون هناك تقبل من الشارع ليهم؟ لا استحاله. يعني احنا بنقولنا على المستوى الاجتماعي والشعبي في رفض، ولكن على المستوى السياسي هل يكون في مزايا ترجع على المجتمع في حاله عوده الاخوان؟ يعني كنا شفنا المزايا دي، مفيش اي مزايا للاخوان. صحيح. استحاله. كنا شفنا حتى 1% من المزايا. في العام الكامل اللي هم حكموه. العام كامل اشتغلوا فيه، مفيش ولا 1% مزايا للاخوان المسلمين. استحاله على الاطلاق. دي جماعه بتؤمر زي ما قلت لك، دي جماعه يعني بتستهدف لا يهمها امن مصر ولا يهمها مصر اطلاقا باي حال من الاحوال. دي جماعه بتفكر بطريقه غريبه غير البشر. يعني انا مش عارف فكرهم يعني شغالين ازاي. انا مش فاهم. يعني انا مش فاهم الاخوان شغالين ازاي. يعني ازاي الطلبه دي بتخرب، انا مش فاهم ازاي. سياده اللواء، هو الحقيقه يعني رب ضاره نافعه. اكيد. يعني احنا شعب مصر قاعد من سنة 28-29 حتى تولي الإخوان الحكم، وجزء كبير من شعب مصر بيظن إنهم مجموعة من الناس الصالحين المبتغين وجه مرضاة الله سبحانه وتعالى، وأنهم يحاربوا يعني من قوى العلمانيين لمنعهم من إقامة شرع الله. الحقيقة يعني منذ
التولي، وخصوصا بقى من 30/6/2012 وما تلا، وشاف الشعب بعينه هل حكم من قيل له قبل 30/6 أحفاد القردة والخنازير أصبحوا بعد 30/6 الصديق العزيز الغالي الذي أتمنى له كل مش عارف إيه. حسب ما المصالح رايحة فين. راح شافوا منهجية، شافوا الإفراج عن كل من أجرموا في حق مصر والمصريين بيفرج عنهم، شافوا الجنسيات اللي بتمنح بالآلاف، شافوا حدود مصر وهي بتسقط، شافوا جنود مصر وهي بتسبح بمباركة من حكم في الداخل زي ما حصل في 8 أغسطس، يعني بعد شهر وبيتفتح لها الابواب على مصراعيها، والبيوت اللي بتتأجر يمين وشمال جنب منزل الرئيس المعزول كما لو كانوا جايين عشان هم اللي كل الازمات كل ازمات البترول اللي كانت عندك تحدث في مصر، واخد بالك، كنت تلقى ما فيش ازمات في حماس. يعني كنت تلقى البنزين مش موجود عندنا هنا، وهناك في حماس مكتوب بنزين مصري 92 يعني متوفر هنا. اتفضل سيادة اللواء. في فرق بين انك انت تدعم حد كما دعمت مصر دائما القضية الفلسطينية مش بس بالبترول، حتى بدماء أولادها، وبين أن يؤخذ منك المطالب قسرا وظلما زي ما حدث، زي ما أشار هشام بيه. احنا بنتكلم على جماعة كشفت كل أوراقها لشعب مصر، وبالتالي ما حدث في 30 يونيو هذا الشعب الواعي المدرك الذي يحمل في صدر كل واحد فيه حضارة آلاف السنين هب في 30/6 لكي يدفع ضرر هذه الجماعة قبل أن يستفحل ضررها وتفتت مصر إلى إمارات بعضها إسلامي وبعضها في ليبي وبعضها في الجنوب. وبالتالي أنا أعتقد أن الأكسجين الذي تنفسوه من قبل لم يعد موجود. تمام. طيب خليني ارجع واقول لك استاذ هشام، يعني في ظل ما يحدث الان في الجامعات حتى وان جاء التقرير بغير ذلك، في اعتداءات، في مظاهرات، في ترهيب الحقيقه لاساتذه الجامعات، في محاوله ان ما يصدرش قرارات حتى بالفصل والفصل النهائي. انت عارف يعني ايه الطالب من دول لما يجي مصر ابوه بايع له قراطين ولا مديله فلوس عشان يجي هنا يدرس ويتعلم، فيرجع له مفصول. طبعا هو يخاف من ردة الفعل، هو هنا بس متحامي في الجماعه وبيخرج في تظاهرات في ظل الجماعه وفي ظل احتواء وغسيل مخ لهؤلاء الطلبه، لكن لما يرجع لاهله مره اخرى البلد هناك، وحضرتك تعلم يعني ايه يرجع بلدهم تاني وهو مرفوض او مفصول، اعتقد يكون ردة الفعل صعبه جدا. اذا في ظل المعطيات ديت حضرتك مع عوده الحرس الجامعي مره اخرى الى الجامعات ام لا؟ انا مع عوده الحرس الجامعي وبكل قوه. بكل قوه مع عوده الحرس الجامعي. ليه بقى يا احمد بيه؟ النهارده انت لازم تظبط البلد. انت اتكلمت عن الانضباط، لازم تتكلم عن انضباط الشارع ككل، المؤسسات ككل. تمام. والجامعه من هذه المؤسسات، والجامعه من هذه المؤسسات، واخد بالك، وبرضه يطبق عليه الشق الجنائي. يعني الطالب اللي يرتكب في حق الحرم الجامعي شيء، يخرب، واخد بالك، يبقى عمل تويس اي شيء يا احمد بيه، لازم يعاقب عقاب جنائي في هذا الامر. داخل الحرم ولا خارجه؟ يا فندم لا، يحاكم. اصل انا هقول لك على حاجه. داخل الحرم انت ليك حصانه الطالب، حتى وان كنت يعني هنا يبقى انت بيتعامل معاك رئيس الجامعه بشكل اداري اداري لكن لو انا خرجت من باب الجامعه ولعت كاوتش، حرقت حاجه، قطعت طريق، عارف كنت تتفق معايا ولا لا؟ يعاقب جنائيا يا احمد بيه. والله انا عجبني جدا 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 ما قالته الاستاذه الدكتوره امنه، وهي من كبار اساتذه جامعه الازهر، فعندما قالت تستنكروا أن يدخل الأمن ليؤمن الطلبة والأساتذة والمنشآت، والحرم المكي والحرم المدني فيه قوات تحرسه من الداخل. يعني ده الناس الحرس واقف على الكعبة لأن هناك متعدين يسعوا لإفساد هذه الهيبة، هيبة الحرم المكي والحرم المدني. هنيجي على الحرم الجامعي. خلينا نقول ان زمان كانت المخاوف من فكره امن الدوله واللي كان بيعملوا امن الدوله داخل الجامعات. خلينا نبقى واضحين جدا، والكلام هنا صوت حر، احنا ما بنخبيش حاجه. ولكن انا النهارده في تصوري في ظل اللي احنا قلناه في هذه الحلقه من هناك اصبح وعي كامل لهذا الشعب، لم يعد احد يقبل فكره ان يتواجد امن الدوله بقوه، ولكن فكره ان يتواجد الامن لتامين المنشات، لتامين الاساتذه، لتامين الطلاب انفسهم. ما انت عندك لو في 10% بيخرجوا بتظاهرات يا استاذ هشام، لكن عندك
عندك 90% رايحين يدرسوا ورايحين يشتغلوا طبعا وانت طبعا معطلهم، طبعا. فهم غير متقبلين يعني لفكره الشغب اللي انت بتعمله بصوره يوميه هناك يعني في الجامعة. 10% معطلين 90%. انت قلت يعني انت 10% فعلا معطلين 90%. فاحنا لازم نتعامل مع ال 10% دول اللي عاوزين يخربوا البلد. طب فكره ان رئيس الجامعه يطلب، هو من حقه ان هو يستعين بالداخليه انها تدخل عند الحاجه وتخرج، هل ده يكون حل؟ هل ما اطلق من فتره عن وجود شرطه خاصه بالجامعات تكون موجوده خارج الاسوار يتم الاستعانه بها فورا في حاله قيام تظاهرات داخليه تطورت الى شغب يكون الحل، ولا هو الحل فعلا في عوده الحرس الجامعي؟ انت قلت انه لازم يرجع عوده الحرس. سياده اللواء. الحرس الجامعي انا مع حضرتك، قد يكون في الماضي كان له تدخلات في نشاط الطلبة وفي حياتهم. أنا أعتقد أنا عشان بيرجع يعود الحرس وبمنتهى القوة القادرة على حماية المنظومة التعليمية بالكامل على ألا يتدخل على الإطلاق في نشاط الطلبة، فقط واجبه التأمين. بس إذا كان نشاط إرهابي وإخواني ومنظم طبعا الجماعات الإرهابية يتدخل. خلاص عشان ما نوردش الباب عشان ما نوردش الباب. أنا أتفق معاك يبقى احنا ساعتها ما وردناش. خلينا يعني إيه حادين وواضحين من البداية. يتدخل. طب خلينا نقول بقى عشان ده آخر تساؤل، احنا بقينا حوالي دقيقتين أو 3. غدا عودة النشاط الدراسي بجامعة الأزهر، وما أدراك ما جامعة الأزهر إن كان تم التأجيل لأكثر من شهرين وشوية، وده انطبق على المدارس وبالتالي على الجامعات، فكان السبب الأساسي هو أحداث جامعة الأزهر اللي انطلقت كالشرارة إلى جامعة القاهرة، إلى عين شمس، إلى المنصورة، إلى الإسكندرية. بكرة الأزهر راجعة. في تصورك بعد كل هذا التأجيل وكانت الحجة أو كان السبب المعلن، خلينا ما نسميهاش حجة عشان ما حدش بس يزعل مننا، كان السبب المعلن هو يعني الأمن والانضباط، كيف يتم تأمين جامعة الأزهر بشكل كامل؟ وهل بالفعل مع العودة غدا يكون هناك تأمين كامل سيادة اللواء، ولا في تصورك أن تعود الأحداث من جديد غدا صباحا مع عودة الأزهر؟ على كل من يتولى تأمين جامعتنا وفي مقدمتهم جامعة الأزهر لها كل التقدير والاحترام منا جميعا، أن يدرك أنه قطاع صغير من الطلبة وعليه أن يحمي القطاع الكبير من الطلبة منهم، وفي حالة الخروج عن القانون لابد من مواجهتهم وبمنتهى الحسم. بمنتهى القوة طبعا. يعني أنا ما اصبرش ما استناش مع مجرد خروج التظاهرات إن تطرقت لأعمال عنف يتم التعامل فورا. اصلك انت لو صبرت على واحد بيشعل حريقه ما بقتش شغلتك بقى، خلاص يبقى المطافي بقى مش شغلتك. وانا بناشد معالي وزير احمد طيب، الشيخ احمد طيب، وهو رجل فاضل، ان يراجع كل الخطب الدينيه يوم الجمعه، يعني كل الخطب تراجع يوم الجمعه. النهارده تم ضم جميع المساجد وتم ضم جميع الزوايا الى هيئه الاوقاف، ولكن يتبقى هل انت استعديت بشكل كامل يا سياده الوزير لتدريب وتاهيل جميع الشيوخ الذين سوف يقومون بالقاء هذه الخطب داخل الزوايا وداخل الجوامع؟ ده امر بيطرح نفسه. جميل انك تضم. هناك خطب تخرج عن الإطار الديني تماما بس وتبث الفتنة فما بالك داخل المساجد. ده يحدث داخل القاهرة وداخل الجيزة، فما بالك في المحافظات يكون الخروج شكله ايه؟ وعشان كده انا بسأل حضرتك تاني فضيلة الشيخ، يعني حضرتك قمت بتأهيل جميع المشايخ اللي هيقوموا بالإلقاء هذه الخطب الخاصة بيوم الجمعة بالذات، هذا الملتقى الأسبوعي على مستوى جميع محافظات مصر عشان تقدر تعمل فكرة الضم للجوامع والزوايا. انت النهارده بتعمل سيطرة، بتحط لاين عام، بتحط خط عام بطبيعة الخط، ولكن هل جهزت ده ولا لا؟ عندي قائمة أئمة مساجد بتبث الفتنة داخل المساجد المصرية وتبث الإرهاب حاليا حتى الآن وتبث الفتنة داخل المساجد حاليا. والله يعني جاهز لنا ده صوت وصورة واحنا نطلع حضراتكم هنا موجود عندي إن شاء الله بصوت حر. كلمة أخيرة عشان وقتنا خلص عن قيمة العمل والإنتاج في هذا الوقت. أنا في تصوري فأنت رجل يعني تميل للعمل والإنتاج ودي طبيعة شغلك، يعني قول للشباب بعيدا عن اللي احنا بنعيشه أحمد وهذه المعطيات اللي خدتنا لورا أحمد بيه احنا ما نقولش، احنا عاوزين اتجاه الحكومة دايما يقول للشباب يشتغل، الشباب يعمل، الشباب يروح للإنتاج. أنا عاوز المسافة اللي بين الحكومة وبين الشباب هي فين؟ مش موجودة. أنت النهارده يا أحمد بيه عشان تخش الوزير لمعالي الوزير، أنا لو عشان أروح لمعالي الوزير ما أعرفش أخش لمعالي الوزير. طب ما بلاش يعني انا بخش عشان خلينا في الوزير الحالي. وانا جيت له جنب انا بخش عشان عارف معالي الوزير. خلاص طبعا وعشان احنا ناس معروفين في المجال. فدلوقتي انا عاوز المسافه بين الشباب
وبين الحكومه وبين الشباب تقرب شويه. طب بعد اذنك المسافه من معالي الوزير، عشان ده اخر جزئيه حضرتك منك بقى لباقي الوزراء الحاليين المسافة. في ظل دعوات يوميه ان الشباب يشتغل وينتج وينتج. طب النهارده من له مظلمه، من له طلب. النهارده يعني الوزراء بداوا ينزلوا عشان رئيس الوزراء بينزل، بداوا يبقوا ميدانيين عشان رئيس الوزراء ميداني، وده ايجابي جدا. برغم احنا عندنا 18 وزير من الحكومه اللي فاتت تم تكرارهم وما كانوش بينزلوا، النهارده بينزلوا. يتبقى بقى فكره الالتقاء المباشر، وهذه المساحه اللي بيطرحها الاستاذ هشام على حضرتك، تقول للوزراء الحاليين ايه؟ هو يعني برضو من افضل الكلمات اللي قيلت بعد 30 يونيو ان الشعب هو القائد الاعلى، واي حد في مصر في اي موقع من المواقع لا يتعامل مع الشعب على انه القائد الاعلى فهو بيضع نفسه في موقع الخطأ وليس موقع بس الصواب. كده صح. إذا نحن في انتظار الكثير من الحكومة الجديدة، في انتظارها حكومة ميدانية، في انتظارها حكومة إيجابية، في انتظارها قريبة من الشعب، في انتظار شهادة النجاح للحكومة الجديدة تأتي من الشعب نفسه وليس من أي شخص آخر، تكون هي شهادة النجاح الأفضل على الإطلاق. الناس عاوزة تحس شغل الحكومة في الشارع وفورا، مش بعد خطة خمسية ولا بعد 10 سنين ولا بعد 20 سنة. اعمل دوت للأجيال اللي جاية. لكن الناس اللي عايشة النهاردة عاوزة تاكل وتشرب وتتجوز وتشغل أولادها وتتعالج، الحكومة تتواصل في حاجات يا حكومة ما تستناش لبكرة. فعيشوا الناس النهاردة وموتوهم بكرة. واعتقد اي حد في الدنيا يقول لك الكلام ده، عيشني النهاردة وموتني بكرة، يأجر النهاردة يتعالج النهاردة، صح. يجوز ابنه النهاردة، يشغل ابنه النهاردة، يعيش النهاردة، وبعدين نتكلم بكرة. خليني أشكر ضيوفي الأعزاء اللي شرفوني النهاردة في الاستوديو، كل من سيادة اللواء محسن النعماني وزير التنمية المحلية الأسبق ووكيل أول المخابرات العامة، نورتنا وشرفتنا. أهلا بك يا أحمد بيه. وأيضا الأستاذ هشام الأقرع الإعلامي والمتخصص في الشأن السياسي العربي، نورتنا وشرفتنا أستاذ هشام النهارده. أشكرك يا زهر. أهلا بك معانا. ولحد هنا بنوصل لختام حلقتنا اليوم من صوت حر. الأسبوع الجاي هيكون معنا أصوات حرة جديدة، ودائما وأبدا يا رب مصر كل الخير والسلامة. السلام عليكم.